اللهم لك الحمد بقلوبنا، ولك الحمد بألسنتنا، ولك الحمد بجوارحنا، لك الحمد الذي أنت أهله، ولك الشكر والثناء الذي أنت أهله في كل لحظة من الأزل وإلى الأبد. الحمد لله كثيرا وسبحان الله كثيرا، أعطانا خيرا كثيرا وصرف عنا شرا كثيرا، فسبحانه من إله عظيم، فسبحانه من إله عظيم. سبحان من حجابه النور، لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. سبحان الله كثيرا، سبوح قدوس، سبحان ربنا الأعلى، رب الملائكة والروح. الحمد لله المتعالي عن الأنداد، المقدس عن النقائص والأضداد، المتنزه عن الصاحبة والأولاد، رافع السبع الشداد، رافع السبع الشداد، عالم سر القلوب ومكنون الفؤاد. اللهم صل على نبينا محمد ما صام الصائمون، وصل على نبينا محمد ما قام القائمون، وصل على نبينا محمد ما صلى المصلون. اللهم اجعلنا ممن وجهوا وجوههم إليك وسألوك خشية منك رغبة فيما لديك. اللهم إنا نشكو إليك ما لا يخفى عليك، ونسألك ما لا يعسر عليك، بأيد ممتدة بالضراعة إليك، وبقلوب تؤمن بك وتتوكل عليك، وبذل ظاهر بين يديك. اللهم ألهمنا من الرشد ما يجعلنا من الراشدين، واجعلنا بالعروة الوثقى من المعتصمين، ومن خشيتك ما تبلغنا به مكانة المتقين، ومن طاعتك ما تجعلنا به مع المقربين يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا، وارحمنا أن نتكلف ما لا يعنينا، وارزقنا حسن النظر فيما يرضيك عنا يا رب العالمين. يا بديع السماوات والأرض، نسألك بجلالك ونور وجهك أن تلزمنا حفظ كتابك كما علمتنا. اللهم ألزمنا حفظ كتابك كما علمتنا، وارزقنا تلاوته على الوجه الذي يرضيك عنا يا رب العالمين. اللهم فرغنا لما خلقتنا له، ولا تشغلنا بما خلقته لنا، ولا تحرمنا ونحن نسألك، ولا تعذبنا ونحن نستغفرك يا رب العالمين. يا رفيع الدرجات، يا سميع الدعوات، يا مقيل العثرات، اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم ارحم في هذه الدنيا غربتنا، وفي القبور وحشتنا، وبين يديك يوم القيامة ذل وقوفنا.
يمن كتابنا ويسر حسابنا وثبت على الصراط أقدامنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، واجعل الريان في الجنة بابنا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين واحم حوزة الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق والتوفيق والتسديد إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفقه لهداك واجعل عمله في رضاك، ووفق ولي عهده لما فيه صلاح الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. إلهنا، قست قلوبنا وضاقت صدورنا وأحاطت بنا خطايانا وأسرفنا على أنفسنا، أنت الذي ناديتنا يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. نسألك بوجهك الأكرم وباسمك الأعظم الذي إذا سألك به السائلون أعطيتهم، وإذا دعاك به الداعون أجبتهم، وإذا استجارك به المستجيرون أجرتهم، يا من يجير ولا يجار عليه، يا ذا المن ولا يمن عليه. نسألك يا مولانا أن تعتقنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا والمسلمين جميعا من النار. اللهم إن لك في كل ليلة عتقاء من النار في هذا الشهر الكريم، فاجعلنا في هذه الليلة من عتقائك من النار يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا كل ذنب يباعدنا عن رحمتك، اللهم اغفر لنا كل ذنب يباعدنا عن رحمتك ويحل علينا نقمتك ويسلبنا كرامتك ويحل علينا سخطك يا رب العالمين. اللهم ما كتبت في هذه الليلة المباركة من عتق وغفران وعفو وامتنان ورحمة ورضوان، فاجعل لنا منه أوفر الحظ والنصيب يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.